أيهم الشباب شغالين فوق قاعدين بحطوا معجون هنا، بعدين هيسنتروا وحنصبغ إن شاء الله. حطوا الخشب هاي عشان يقدروا يمشوا في المنطقة هاي. خلوني أدخلكم جوا الحمام هذا وأورجيكم شو قاعد بيصير. عندنا طبعا هنا الدش تبع الحيوانات. طبعا في البيوت الغالية يا شباب مثل ما حكيت لكم لازم يكون في دش للحيوانات. هذا هو شكله حاليا. كمان خلصنا السيراميك هون مثل ما انتم شايفين، هذا هو شكل السيراميك.